عسلامة الناس الكل. كما قلنا اليوم معناتها باش نشوفوا كيفاش نكملوا الابليكاسيون هذه متاعنا. باش نعملوا لي فراغمون، باش نحطوا في الاكتيفيتي متاعنا اللي هي الهوم. كي نكليكي على في المنيو، كي نكليكي على هو جاليري يفيشي لي فراغمنت جاليري. كي نكليكي على تولز يفيشي لي فراغمنت تولز. باش نشوفوا لي فراغمون اليوم وكيفاش نعملوهم بالكود. اول حاجه كما قلنا باش نمشي للهوم اكتيفيتي. في الهوم اكتيفيتي عندي لهنا نافيجيشن فيو، امبليمنتي الانترفاس نافيجيشن فيو بوين اون نافيجيشن ايتم سيلكتد listener. هذا عنده ميثود اون نافيجيشن ايتم سيلكتد، فيه الايتم اللي هو تسيليكسيوني لهنا ياخذ الاي دي نتاعو ويشوف if id égale air.id.nav كاميرا. هذا هو الايدي متاع الايتم الاولاني في المنيو متاعنا اللي هو هذايا import. كانوا هذاك لهنا يقولك حط الاكسيون متاعك، كانوا ناف جاليري باش يحط لنا الاكسيون سولون شنو باش نكليكي لهنا نحط الاكسيون متاعي. اول حاجه باش نعمل كي كليكي هو على مثلا تولز باش نفيشي الفراغمنت تولز، لازمتي اول حاجه نصنع لي فراغمون متاعي. باش نصنع فراغمون نكليكي على الباكيج متاعي، نعمل نيو فراغمنت. هنا نحط فراغمنت. عندنا هنا بليزيور تيب تاع فراغمنت. باش نحط بلانك فراغمنت. لهنا يقول لي شنو اسمه لي فراغمون متاعنا، مثلا نسميه tools fragment. هنا عندي يقول لي include fragment factory method غير ما نانكلوديهم، وهنا include interface callback نديكو شاي زاد هذايا. لهنا يقول لي اللونجاج نتاعو الفراغمنت نتاعك اسكو جافا ولا كوتلين. نحطو كوتلين بعديك نكليكي finish. لهنا نخليه يعمل ديزيمبورت نتاعو ويبدي الجرادل. هنا يكون كامل سيبون. نجم نعمل نيو فراغمنت اخر، نيو فراغمنت بلانك فراغمنت مثلا جاليري فراغمنت. نديكو شي زوز هذوما ونخليها كوتلين. نعمل فينيش خليه كالعادة بيدي الجرادل. تو كيما نشوف لهنا عندي الجاليري فراغمنت يريتي من فراغمنت. لهنا عنده الان كرييت فيو متاعو. لهنا يعمل لافيكتاسيون نتاع الديزاين نتاعو للفراغمنت. يعني كي نكليكي عليه هدايا كنترول نكليك عليه يهزني الكود اكس ام ال نتاع الفراغمنت هذاك اللي هو فيه تكست فيو وفيه hello blank fragment اللي موجودة في string. لذا في string لهنا كما نشوف فيها. نجي باغ اكزومبل نحب نزيد edit text اخرى. هنا نلقاها فريم لاyout نجم نبدلها اللي نحب انا، مثلا نردها linear layout ونحط فيها دو تكست فيو. هنا نعطي orientation vertical وهنا نبدلها wrap content وهنا نشوفو لي دو تكست فيو متاعنا. هذا نبدلها wrap content على قدر الكونتوني في وسطها. شو يولي عندي دو تكست فيو. هنا نكتب له hello tools fragment. هذا gallery hello gallery fragment. هنا hello my new fragment. for example نجم نعطيه هنا margin button ولا مثلا 40 dp. نعطيه مثلا background الفيو كاملة نقول لها مثلا هكايا. هذه نعطيها text color نعمل اللي نحب. هذه عبارة فيو عبارة activity، أما هي فراغمون باش تفيشها في بارتي
من من الاكتيفيتي متاعنا. باش نقولو باغ اكزومبل افيشيها لي لهنا في البلاصة البيضا هذيا. هنا نجم نعطيه تكست كار نفس اللي عملناه على الفراغمون هذايا نجم نعملو على الفراغمون الثاني. هذايا نلقاه فين؟ في الريز لاyout عندي فراغمنت تولز نلقاه فارغ كيما هذايا. نجم نعطيه باك جراوند باغ اكزومبل كهو. تو الفراغمنت هذايا نحب نافيشيه في الاكتيفيتي هذايا. نمشي لهنا عندي لهنا اكتيفيتي هوم. لهنا كيما نشوفو الاكتيفيتي هوم كود جافا ولهنا لي فراغمون وكل شيء كود كوتلين. كل شيء لهنا كوتلين. نجم انا في نفس البروجي نخدم جافا وكوتلين. هنا معناتها عندك الشوا معناتها في البروجي هو بيدو تنجم تخدم اما دو بريفيرونس سوا تخدم البروجي كامل كوتلين ولا البروجي كامل جافا. تو نحب أنا الفراغمون هذا فراغمنت بار ديفو كي انا راني لابليكاسيون باش نبدا فراغمون مثلا تولز يبدا افيشي بار ديفو. شنو نجي نعمل؟ اول حاجه لازمتي نشوف البلاصه هذيا شنو هي الاي دي نتاعها باش نعرف انا وين باش نحط الفراغمون نتاعي. نمشي اول حاجه الاكتيفيتي هوم نتاعي شنو نلقى فيها. هنا عندي include app bar home. لهنا هذايا include هذايا الكل نمشيلو هذايا كليك عليه كنترول نكليك عليه بالجوش. هنا يهزني الفيو هذايا. الفيو هذايا شفاه فيها اب بار لاyout اللي هو البار الفوقاني. هنا فيه تول بار. هنا نلقاو include لهنا هذه كلها اللي فيها الهوم هذه اللي فيها hello world هي موجودة في اللاyout سلاش content home. نكليك عليها بالكنترول نكليك عليها لهنا يهزني التكست فيو اللي هو لهنا. لهنا كما نشوف نجم نحيي التكست فيو هذا باش نحط انا الكونتينيو متاعي في الفيو كامل اللي هي في الكونسترينت لاyout هذه كلها. نجي باش نجم ناكسيدي لها الكونسترينت لاير هذه لازم نعطيها اي دي. نجي نعطيها اي دي نقول له مثلا container fragment for example. نرجع للكود جافا تاعي ولا كوتلين لأن باش نحطو وقت اللي يعمل اون كرييت متاع الفيو هذايا اللي هي الهو. اخر حاجه يعملها يمشي يافكتي الفراغمنت مثلا تولز في الفيو متاعي. شنو نعملو؟ نعمل اول حاجه فراغمنت مانجر سي ان جيستيونير دي فراغمون. نصنع فراغمنت مانجر ايكالا جيت سيبورت فراغمنت مانجر. بعديك نعمل فراغمنت ترانزاكشن اللي هو باش يعمل لي ترانزاكسيون نتاع لاجو نتاع الفراغمون في الاكتيفيتي هذايا. نعملو نصنع فراغمنت ترانزاكشن ايكالا الفراغمنت مانجر هذايا لانستانس هذي بوان بيجين ترانزاكشن. بعديك تو نصنع الفراغمون تاعي نعمل انستانس من الفراغمون تاعي اللي باش نعملو لاجو من بعد نجي نحط اللي سميتو انا مثلا تولز فراغمنت نعمل انستانس منه مثلا تولز فراغمنت ايكالا نيو تولز فراغمنت. بعديك الترانزاكشن هذي باش نقولو بوان اد نعملو ترانزاكشن بوان اد اول اجو في اول ما نجوتي فراغمنت اول مره نقولو بوان اد. بعديك باش تولي بوان ريبليس باش نرومبلاسي الفراغمون اللي اكزيست بفراغمنت اخر. نجي نقولو بوان اد هذي نعطيه وين باش نجوتي. لهنا يقول لي في الميثود نتاعي يقول لي في البوان اد يحب شنو باش تجوتي وين باش تجوتي معناتها فانا لاyout. لهنا باش نسميناها كونتينر نقولو باش نجوتي في الاير بوان اي دي بوان الكونتينر فراغمنت اللي صنعناها بكري اللي هي هذه الكونتينر البلاصه هذه الكل باش نافيشي فيها. نقولو شنو باش نجوتي الفراغمنت هذا اللي صنعته تو اللي هو تولز فراغمنت. باش نقولو اجوتي لي تولز فراغمنت
بعديك الترانزاكشن هذيك باش نقول لها بوان كوميت، عبارة باش نقول له سيفيلي الترانزاكسيون هذيك، عامل لها كوميت نتاعها، نقول له بوان كوميت طبعا كي رانا باش يجيب لي الفراغمنت تولز فراغمنت باش يجيبولي افيشي لهنا، تتنحى الهلو وورد كما نحيناها توا. باش نشوفها كيفاش ترانا. هنا كيما نشوفو جابلنا الهلو التولز فراغمنت. هنا كي نكليكي ما فماش ما عطيت حتى اكسيون. باش نجي كي نعملو كي كليكي على جاليري مفيشي جاليري فراغمنت، كي نكليكي على تولز مفيشي تولز فراغمنت. كيفاش نعمل هذايا؟ كل ما نعمل هذيك نجم الكود هذايا الكل نردو في ستار واحد اللي هو لهنا أنا صنعت فراغمنت مانجر، لأن الفراغمنت مانجر صنعت بيه الفراغمنت ترانزاكشن. بعديك الفراغمنت ترانزاكشن هذايا عملت له بوان اد وبعديك عملت له بوان كوميت. نجم هذايا نحى فراغمنت مانجر نولي نصنعها ديريكت تفسخ هذايا الكل، نجي في بلاصة هذايا نحطها هنا في بلاصة هذايا فراغمنت مانجر نعمل انستانس ديريكت. نجم في بلاصة نصنع انستانس ترانزاكشن نحط لهنا ترانزاكشن ديريكت اللي هي هذه الكل نحطها لهنا. ولهنا نلقى تولز فراغمنت في بلاصة باش نعملو انستانس ديريكت وقت اللي باش نخدم بيه. نجي لهنا وفي الاخر عندي بوان كوميت. البوان كوميت نجم نقولها له لهنا ديريكت بعد ما نصنع كل شيء نقول له بوان كوميت تولي ستار واحد نعمل بيه لاجو تاع الفراغمنت. نعاود راني أول مرة راني باش يولي يافيشيلي الفراغمنت هذايا. تو نفس الحكاية اللي عملناها مع كي بار ديفو باش نعملوها وقت اللي كليكي على ليمون مثلا على الجاليري. كي باش كليكي على الجاليري باش نقولو عمل لي بوان مش اد تولي ريبليس باش يرومبلاسي. هنا نعطيه البوزيسيون باش نعطيه انا والفراغمنت اللي هو لهنا نيو تولز اللي هو في الجاليري نيو جاليري فراغمنت. وكيف لهنا كي كليكي على مانج باش يمشي يجوتي تولز فراغمنت يرومبلاسي مش يجوتي ريبليس تولز فراغمنت. باش نعاود نتستي هنا باش يفيشي بار ديفو تولز فراغمنت. كي نكليكي على جاليري باش يحط لي فراغمنت جاليري فراغمنت. هنا نجم نبدل لي سايز بتاع التكست. نعمل نحب أنا نمشي باغ اكزومبل نحب نبدل السايز بتاع التكست في الجاليري فراغمنت. نجي لهنا نعطيه تكست سايز نعطيه باغ اكزومبل 40 اس بي. كيف لهنا نعطيه 40 اس بي. نجم في التولز فراغمنت كيف نعطيه نعمل اللي نحب أنا باغ اكزومبل كيما هكا. نجي نرفريشي من هنا نرفريشي الديزاين نتاعي الفيو نتاعي في الإيميلاتور. شغل هنا نلقى hello blank fragment. كي نكليكي على tools hello blank fragment كليك على gallery hello gallery fragment.